أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة عنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بطني ضعفا فقلت أعوذ بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به فصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتوضأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمة وإني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك آتاك الكتاب فأقبل الحسن فالكتاب وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله تأذنني أن السلام عليك آتاك الكتاب قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عودي هذا انطلق ودخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمة وإني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فأدر الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختاره الله تأذنني أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتك دعاك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل. فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم وما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله تأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا مسيح وخليفتي وصاحب لواء قد أذنتك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا فتاه يا رسول الله تأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا أبا زعتي قد أذنتك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ علي رسول الله بطرفه الكساء وعمها بجنة إلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمد لحمهم لحمي ودمهم دمي ودمني ما يرمهم ويحضرني ما يحضرهم أنا حرم لمن حرمهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنه مني وعلى منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعزهم عنهم والرجس وطاهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض المدنية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فرق يصير إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي وما أنت تحت الكساء فقال عز وجل اللهم أهل بيت النبوة وما دون الرسالة هم فاطمة. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذنني أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فأهبط الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقولك السلام ويقولك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مسية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فرق يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنني يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمير وحي الله إنه لا قد أذنت لك فدخل جبرائيل معه تحت الكساء
فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال لي أبي يا رسول الله أخبرني ما لا يجب أن هذا تدرك صاحب الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمال من شيئتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلي يتفرقوا. وقال علي يريدهم الله فضلا وفاض شيئا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل محافل أهل الأرض وفي جمال من شيئتنا ومحبين ففي محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا فقد الله حاجته. فقال علي رحمه الله فضلا وسعدنا وكذلك شيئتنا فاضوا وسعدوا في الدنيا والآخرة برب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد.